الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو، ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو. والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا واجد ولا ماجد إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البئر حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا وصمدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وهو الحي لا إله إلا هو. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها موت وآخرها موت. إخواني بدل ضعيف وسفر طويل وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والمنادي جبريل ويقول الجنة وعدي ويقول النار عهدي ويقول الكعبة زواري ويقول آدم سفيه الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول نوح نجي الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول نبينا وهادينا وسيدنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي يا رب أمتي ويقول الجليل الجبار جل جلاله عم نقاله حبيبي يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في الآيات والقرآن والذكر الحكيم إنه تعالى جواد ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله أحمده ونستعينه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت فإنه قدنا أجلي وأجلكم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد ضل ضلالا مبينا. إذا قام الإمام يخطب يوم الجمعة فاستمعوا له وأنصتوا فإن للمنصت الذي لا يسمع من الحظ مثل ما للمنصت السامع. فإذا قامت الصلاة فاعدلوا الصفوف حاذوا بالمناكب فإن اعتدال الصفوف من تمام الصلاة.